نقولش ان الرجال اليمنيين كلهم هكاك، ولكن السيدة اللي كنعرفها مزوجه بيمني طلقات منه، داكشي اللي باقا كتعيشو من مورا الطلاق في ميريكان. واو، هذيك الهضرة ما بتشوفش c'est quoi، الناس ماشي كلهم كيف كيف، الناس طوبو حجار، هذيك الهضرة خاوية. La majorité ديال واحد البلاد التعامل ديالهم كيفاش داير، بحال les Algériens قباح مجهدين واعرين، c'est un peuple qui est comme ça، d'accord. غيشبعك حب وغيشبعك الرجولة والنيف والخساره، ولكن غتعيشي العذاب، غتعيشي الحب وغتعيشي العذاب. المصريين غتعيشي الكلام المعسل واموري وهانم وحضرتك وكل حاجة، وهتجوزك وكل حاجة بتاعتك، وهنروح لهنا وهنعمل كده وهادشي كله، وغيدير لك احسن الشمس العشية. شي مازال وحق الله العظيم، شي المغاربة قوالبهم محدودين، وحق الله العظيم je préfère 10,000 fois تزوجوا بالمغاربه وما تزوجوش بالبراني. قسما بالله aujourd'hui ملي وليت كنشوف le vice اللي كاين في البراني. دابا مغربي حنا عايقين بكوايج، هذاك اش غدير حتى انت، غتصورني غتسجلني غنفكها معاك، غنلقى لك مليون manière غنفكها معاك، فهمتي؟ ولكن quand tu ne maîtrises pas la culture ديال شي واحد من شي بلاد اخرى، هذه قاصحة، واش فهمتني؟ انا هذا رايي ديال اليوم، نقدر نبدل الراي ديالي غدا انا وكانتي من حقي، ولكن من مورا ما سمعت المغربي كيف ما تعجن salopard ولد الحرام، عارفه جهدو السحور غتمشي تشوفي كديري ليه، عارفه جهدو غيسجلك، غتمشي ديري شي خطه داكشي privé دوزو privé، شي خطه باش قرصة اللي ديري ليه قرصة الودن يخرف سروالو، عارفه les techniques مع مو. حنا مغاربة قارين بعضياتنا، واش فهمتي؟ واخا تاخديه وجدي تاخديه ريفي، عارفين بعضياتنا كي تعالجي، واش فهمتي؟ حتى في الحرب غتلقاي اساليب المعالجة les autres cultures. خاصك تكوني patronne قديمة في الحياة ودوزتي جميع انواع الرجالة في حالي، ولا ما عندكش هاد ال background سيري بنتي تكمشي خدي ولد بلادك تشاتفوا على بعضياتكم. شو قالت لك باكستاني مطلق، نعاودو حنايا. سيري تفرجي في اللايفات القدام، سيري تفرجي في اللايفات يا اختي، وجهكم صحيح يا اختي، وشجاعات على الاخوة، ماشي تقول لك غناخذ باكستاني. شوفي مع السلامة عليكم يكتب ليها شي دار في سميتها، فهمتي، وتاخذ منه واحد 100 مليون ديرها من تحت منه عدين، pardon عنده هو بعدا شي ريال. شنو كدريت واخدين باكستانيين واخدين عراقيين واخدين سوريين واخدين لبنانيين حقيرين ما عندهم حتى ريال. وكاين هذاك النوع اللي عنده الفلوس ما كيعطيها حتى وزه، كيبقى يعطيها بالقطارة، حيت عارف اللي في راس الجمل في راس الجمال. سي شنو رايك في خراوي؟ سيري جربي حظك، راك مخوره c'est tout. شنو رايك في هلواني؟ سيري شنو رايك؟ بغيتي نقول لك، قلت لك تخوري، ما فاهماش في la culture ديالهم، ما فاهماش في قوالبهم. Tu penses quoi des Saoudiens؟ تقدي على سعودي، تقدي على داك ال mindset، تقدو عليهم. الدراري عايشين العذاب وتفتلاقوا كيبقاو يعيشوا العذاب. ملي تزوجي بسعودي نساي بان هاد الحب ديال 2 ريال وديك 1000 درهم اللي كيصيفطها لك جاسم نشد امك نعلقك من حلاقمك، نساي داك الرشه اللي كيرشك، غتزوجي بيه غيطلع لك في راسك صافي. النيف والكرش والزروقيه وكلشي bleu marine، الدنجال لون الدنجال، فهمتي؟ صافي تفرج لي ناس وما مقطعهمش، صافي شوفي واش غيبقى عاجبك. ملي كتزوجي به كيتقدر الرشان داكشي ديال الاول ما غيبقاش، ولدي معاه وياخذوا لك الدراري. انا عندي 46 والله ما كنت. Pourquoi tu t'es mariée avec un Marocain؟ علاش كتسولوني pourquoi j'ai fait؟ استافدوا من la conclusion ديال tout ce que j'ai fait. علاش ولدتي، علاش درتي داكشي درتو في الماضي. استافدوا من les conclusions ديالي وديال مئات الالاف البنات اللي كنهضر معاهم سنويا. والله البنات شي تجوجي بمغرب وتقاتلي معاه، شي دوزي المحكمة بلادك وما دوزيش المحكمة في بلدان الناس. ناري يا البنات، ناري غتجبدو عليا المواجع، غتجبدو عليا المواجع. شي دوزي المحكمة في بلادك. والقاضي ولا القاضية مغربية، وكتبقاي بنت البلاد واخا دوزي فيها الحبس في بلادك. عرفتوا شحال ديال المغربيات تبلي عليهم في بلدان البراني وتكرفصوا وتمرمدوا وداو لهم ولادهم. وحق الله كيسخى عليكم راسكم بواحد الطريقة فظيعة جدا، حيت نتيا مسلسعه كابره مشتة، daddy's issues وال mommy's issues وصافي، وتبقاي غادا هكاك. ساخي عليكم راسكم، ساخين عليك، ساخي عليك والدتك والبيضات ديالك. قلت les Arabes sont des cons، ils sont tous des cons، تانتي connasse، كلنا فينا شوية ديال la connerie، كلنا des cons à des degrés différents. شوفي انتي la connerie ديالك فين جات. ما تكعيش، جمعت راسي معاكم. خاصكم ديروا تصفيقات على هاد الجملة الاخيرة، بغيت نشوف تصفيقات الله يخليكم. غنتصفق على راسي. les Arabes sont tous des cons، تاتي معانا كل la connerie ديالو فين. مع مؤخرا انا j'ai fait des conneries زعما parce que j'étais conne. خلي غادي القصير، سيري باقي شي خليجيين ديال القصير كيكذبوا عليكم في les réseaux sociaux. سيري سيري باقي الخليجيين دابا حتى هما يتسموا الخليجيين الواعرين فين هما، تلقاه كيدور في مراكش، راه هو في سانتوريني ولا راه هو في باغوس ولا انتي باغوس، ولا غتلقاه فين، تلقاه في جزر الخليجيين الفريع. ما يرضاش يجي لمراكش، ما فيهش، ما كيحطش راسو في داك المستوى. فين هو؟ راه في ال yacht ديالو ولا كاري yacht، كاريه ب5 المليون النهار، كيتفطح عنده شي توته ولا شي 4 توتات روسيات واخدهم من site ديال les escortes، كيحشموش به، كيختار اللب باش كيحس براسو هو راه المعلم وصافي. خليجيين دابا هادو اللي عندنا حنايا كيجيو يدوروا عندنا حنايا، دوك نتوما معتبراهم من سيري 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 خليجيين، ولكن ماشي ال niveau اللي كنا حنا كنسمعوا عليه. والله الا كتلقاه في المالديف كيخسر واحد 10000 دولار الليلة، واخد فيلا بال yacht ديالها ولا بال catamaran ديالها. بحال انا كنت في المالديف كيتكرا catamaran فيه deux chambres à coucher، oui énorme، بحماماتو بكلشي ليه، كيبات في وسط البحر تخيلي، وال chef cuisinier كيطيب الماكلة ويجيبها لهم. قلت لكم شنو ولاو كيديروا الفئات الخليجيين اللي كيبانوا كيتسراو في مراكش. كيمشي الليلة الاولى كيصيد شي وحده زوينة باقا صغيرة، باقا باينة يلاه خارجه، فهمتي، باقا رجليها هكا مع ال talon، باقا رجليها فركين، باقا كتعكل، باقا ما مغيزاش. راه خطير. كنت سمعت اش كيعاودوا ليا في الجروبات ديالهم، خصني نوض ناكل. كنت سمعت اش كيعاودوا ليا في الجروبات، اش كيعاودوا ليا، اش كيديروا في الجروبات، كيقراو بعضياتهم بحال كيقراو دوك الحقيرين ديالنا حنا ال red pill بعضياتهم، حتى هادوك كيقراو بعضياتهم. كيمشيو يصيدوا دريه باقا يلاه خارجه للعالم ديال الليل، باقا ال talon ما وقفاش معها صافي، سالخ ليها الصبع الصغير وكارز ليها الرجل ورجليها باقيين هكا وكتبان fragile، باقا كتبان ليه باقا يلاه باديه، باقا ما مدوزاش. كيمشي كيقول لها تمشي معايا، كتقول ليه هادشي عاودتو لكم وغنعاود نقولو لكم. لا لا كيمشيو عند الدريات بالليل، الدريات ديال الليل هادو ما نهضروا على الفئة اللي ديال الدراري d'accord، حيت فوج كبير كيمشيو لمراكش على الفئة ديال الدراري d'accord، وكاين اللي كيمشيو حنا نقولوا غادي نمشيو عند الفئة ديال الدريات، كياخذ اللي عندها 20 21 باقا يلاه خارجه لل domaine، OK كيقولوا هما يلاه خارجه لل domaine، يلاه بدات كتخرج، كيشتا كيخلصها كيعطيها 5000 درهم، هي موافقة تخرج ب 2000، هو كيقول لها نعطيك 5000 انا عجبتيني بزاف، كيعطيها 5000. هادو النوع اللي كيجي كيجلس شهرين في مراكش، فهمتي، هذا هو ال plan. كنقول لكم هادشي بالالاف داروه الدريات بالالاف، وغنعاود نقولها لكم. باقي قدمها دايرة فيه الفاصمه الدريه هادي، باش تعرفوا من النوع اللي باقي ما قصحتش لا la peau ديال رجلها، فهمتي، باقي la peau باقا رطبه، باقا ما مولفاش على دوك الصنادل الحقيرين ديال دوك المكازات ديال البلاستيك. حبيبه رزان. المهم كيعطيها 5000، عرفتي كي كتجيها 5000، bon صافي، عرفتي كتمشي كتفرحانه وكيتعامل معها مزيان وكيقول لها ديك الجملة الاخيره. شوف البنات كيعاودوا كيقول لها سامحيني، والله سامحيني، زعما سمحي لي درت معاك، فهمتي، زعما حيت حرام، سامحيني، مسامحاني، مسامحاني، خلاص مسامحاني والله سامح، فهمتي. وكيدير فيها هو cute، كيدير فيها هو عنده les principes، فهمتي. كنقول لكم هادشي عاودوه ليا البنات بالحذافير، surtout في كوفيد الدريات صافي، حيت نقول لكم حيتاش علاش، حيت ملي تحنسروا في الكوفيد ما عقلوش عليهم. نكمل لك. المهم كتمشي كتفرفر، كيقول لها شوفي ولكن ضروري تعطيني ال numéro ديالك حيت انا راه عمري ما شفت شي بنت بحالك. المهم صافي كتعطيه النمره، كيدوز يومين كيقول لها خرجتي اليوم؟ كتقول ليه انا في بلاصة فلان فلانيه. كيقول لها صافي اجي عندي للدار، ياك عندك location؟ كتصيفط ليه ال location، كتجي عنده عاوتاني كيعطيها 5000 درهم ولا كيقدر يعطيها 10000 درهم. عرفتي ملي كيعطيها 10000 درهم الغد ليه صافي بالنسبة لها ولات patronne ديال الكحبات، كتولي وكتمشي كتخسر واحد 8000، كتمشي كتشري الشراوط، تشري صنداله مزيانه، تمشي تبدل les extensions، فهمتي، تبدل le look، حيت صافي تلونسات، فهمتي، لونساها. كدوز السيمانة كيعاود يعيط لها، كيقول لها بغيت نهضر معاك، كيقيساش وكيدير لها فيلم هندي، كيقول لها شوفي راه من نهار شفتك المرة الاولى انا ماشي طبيعي، انا ما عرفتش اش درتي ليا، سحرتي لي تسحرين، انا عارفك ما كتسحرينش ولكن سحرتيني بعيونك وبقلبك الجميل. وهداك الشيء كيبقى يدير لها الشعر ويقول لها الشعر، هو كيكون هذوك النوع كيكونوا حافظين الشعر، كيقول لها الشعر. والدريه مسكينة جاية carriériste، جاية مقهوره ويلاه بدات في الكحوب au fond d'elle مدمرة وغا غير s'accroche وصافي، فهمتي. والطاسه الطاسه الطاسه داكشي كيدوز بالفودكا. المهم كيقول لها شوفي انا فكرت مزيان ملي مشيتي اخر مرة، انا فكرت مزيان. شحال كيقولوا غادي يخسر عليها؟ واحد 2 المليون 3 المليون، غيردوا اكثر منه مع الوقت بلاتي. كيزيد يكمل يقول لها شوفي خلي هذه عندك، ما كيقيسهاش كيكوكاش، هذه خلاها تحت مع هذه خلاها عندك، هذه بس هديه، ما عرفت من نشري لك، هذه بس هديه. شوفي فكري، انا بغيتك تبقاي ديالي، بغيتك تبقاي ديالي. انا ملي مشيتي ما بغاتش تصرت لي ان ممكن شي حد اخر يلمسك، يلمستش، ما ابي احد يلمستش. مش كندير معكم المجهود في اللغه. كيقول سير فكري، اذا كنتي مستعد انك تغيري حياتك وتخرجي من داك العالم اللي انت فيه، نقدروا نفكروا في حياة مزيانه انا وياك، نقدروا نهضروا في مسائل اخرى. وكيخليها معلقه مسائل اخرى، زعما خطوبه، زواج، فهمتي. كتدخل ومكمد لها 10000 درهم صافي. كتمشي كتعيط لصحاباتها كاملين، كتبلوكي ال client، كتبلوكي ال client، كتبلوكي الهوادات اللي كتكون كتعرف، كتبلوكي هذاك الهواد اللي كتبلوكيهم كاملين صافي. والغد ليه كتشد دوك الحوايج كتلوحهم في طارو الزبل صافي، كتخلي les extensions صافي، وكتحيد داك الجبيده ديال. المهم كتكالما، كتولي تمشي عنده وكتاكل مع الحلويات، ما كتبقاش تقول ليه عطيني فلوس، déjà هو عاطيها وصافي راه ensemble. وكيبدا يقول لها انا هضرت مع اختي، كدوز من كيقول انا هضرت مع اختي في الموضوع ديالك، ايوا يقول لها ان شاء الله خير، ان شاء الله حيكون خير صافي. كيبقى يكوك فابور وبدا يتشهى عليها، يقول لها شو اسم الطبق المغربي هذا البسطيله؟ هي كتعيط لما الو ماما، الو جاسم، الو ماما، صوبي صوبي، واحد بنت صاحبتي كتوحم، صوبي صاحبتي كتوحم، صوبي لها بسطيله ماما. لا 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 هزي، شوفي حلي داك المجر راه غتلقاي شي امانه، خذي هزيها، راه كاينه تماك واحد 20000 هزيها. تمشي تصوب ليها البسطيله صافي. دوز ثاني يومين تمشي ويقول لها اختي تكلمت مع الوالدة، تكلمت مع الوالدة وممكن نتكلم مع الوالدة تبعك، ممكن نتكلم والدتك ماشي تبعك، والدتك ياك. bien sûr سي مساعد عيشه راح تكونين اميره في بيتك، وان شاء الله تعيشي معايا في شي بلاد في الامارات. كيهضر مع امها السلام عليكم، يعطيك العافية، يعطيك العافية يا شيخه، كيقولوا الشيخه هي الحاجة، يا شيخه يعطيك العافية، يعطيك يا زين ما ربيتي، يا زين ما ربيتي وصافي. والاخرى كتيق، كيعاود يكوكا فابور. ويقول لها شو اسم هذاك الطبق الثاني؟ الرفيسه. شو الاسم؟ الرفيسه تعملوها بالمسمن والدياي، دجاج كيقولوا الياي، دياي، دياي. OK. الو ماما، الو هزي من المجر، لا صوبي الرفيسه، بغاها جاسم، بغاها. هو اصلا ما سميتوش جاسم، راه كاذب عليها، هي جوج صافي. وكيدوز ليها شي وحده من دوك الحقيرات، شي patronne تما كانت شي هواده مغربية وكاينه تماك في شي قنت، كيقول لها راه باغي نقول بواحد البنت، انت دوي سوي نفسك اختي، وتهضر معها تقول لها هلا هلا كيفك حبيبتي، انا اختو، اخوي، صافي. ويقول لها بغينا نجيو نخطبوك. كيدوز شهرين هكاك واكل الشهيوات ديال القلب، الزعفران الحر والمسكه الحرة والدجاج البلدي، ويقدر كاع يقول لها بغيت نجي انا ندير تعارف او خطوبه، اذا تبي تسوي خطوبه لوحدي وهي ماما غتهضر معاك. وكيدوز هذيك الهواده المغربية اللي كاينه تماك صافي، وكيمشي ويبرز معاها ويدير لنا موتي يا المسيبه دقيقيه خدامي صافي. كيدوز congé. وكاين واحد الفئة اخرى، كيتحنسر ولا ما كيتحنسرش وخصو يرد فلوسو. déjà ضارب شهرين د الحلويات 30,000 درهم وواكل، وعاد كيعيط لها يقول لها حبيبتي عندك 10,000 درهم ارجعها لك، انا بس اروح على المدينة ديالي ونرجعها لك. لا لا بس في بس الكارت ال black، سميت ال black فهمتي، ولا البلاتينيوم ولا شوفوني وحده. يقول لها تسرقات لي، لا ما طلع اختها، ما عرفتش اش وقع، كلمت البنك بس لا في مشكلة، بس جيبي لي 10,000 درهم ارجعها لك بعد شوي. كتمشي كتجيب لي ديك 10,000 درهم اللي كنعطيها لها، باش تجيبها لي دغيا، ويلي وراه خاطبها، ويلي. وعيط للسفاره، يقدر كاع يدير راسو يقول لها انا رايح على الرباط، هو راه غادي عند شي هو اخرى ولا شي صاحبته اخرى كاينه في الرباط، غيمشي عندها ويصور لها راسو، يدوز على القنصليه ديال بلادهم في الرباط ويصور لها، يقول لها مشيت كنسول والله، ويدخل ويسكاني داك الشيء ويدير راسو غادي كي. عرفتي شنو هي؟ يضرب شهرين د الحلويات ب 30,000 درهم، والدريه باقا صغيرة وزوينه، واكل شهيوه الفريع صافي. كتولي كدير معاه جميع les positions، حتى لما كنت باغا دير شي حاجة كتولي دايراها صافي. وجاسم صافي حتى كيقول لها صافي دابا خصني نمشي، انا راه غير نوصل ونصيفط بعدا واحد 5 المليون حطها تحت منك، شو لازم، شحال لازم؟ يقول لها شحال خاصك، تقول ليه اللي بغيتي، ما كتبغيش تعيق حيت صافي هادشي فين معقول، ما بقاتش كتخرج. والدريات فرحوا لها وقالوا لها ربي سهل عليك اختي، ربي سهل عليك، الحمد لله اختي، شتي ربي كبر، انت قلبك زوين، ربي سهل عليك. ملي كيمشي وكيبلوكيها كتولي اخطر كحبه فيك هي هذاك l'endroit de nuit د مراكش، هذيك كتولي ماشي ماضيه، دوزي من حداها بحال كبيتي المقاطع على حوايجك ولا لحمك، تولي ماضيه patronne، كتولي فيها جميع الموبقات، كتولي تحشش والدروغه وتشرب وتسحر، وال client اللي داز دخلت عنده للدار تسرق ليه مكانته، كتولي كدير كلشي. حيت هذيك الصدمة حدا كتبات ضياي. يا ربي استافدوا البنات من كيفاش يستافدوا، ما هي ما مزياناش، وانا بغيت نخرج لها على سعدها وهي باغا دير لكم ماتي مسيبي، ما هو جالس مقرع كله ما بين الدنجال والقرعه وعينيه هاربين. كيبان لك في الفيديوهات راه مسخوط الوالدين، كيبان لك في الفيديوهات ولدي كلبه، كيبان لك ما عندوش دين الاسلام، دين شي حيوان، يسمح لي عندهم مش ترجم شو كيتقالش، كيبان لك في عينيه عتياه وداير هكا، شوفوا بارزاك، وما كيبغيش يتصور face هكا، كيبان لك ديما هو شاد de profil، فهمتي، ما خصوش يتنومر. ماتي يا المسلمة شيماء فرحانة، تو سميتها شيماء اميمة، ناري غادا بديت عاوتاني في الاسماء، اميمة نهيله، كتكون بنت 2005 2006 2007، يلا بدات اويلي لا ولا 2007، كتكون بنت 2003 2002 maximum 2005، هادشي صغيرة. ويا اللي مخلصة ديك الخطوبة دايرة خيط الريح حول، زاربه عليه وشعرها مزيت، حيت بقوة الفرحة فهمتي، خصها دغيا تقضي الغرض، فهمتي، تما تخطبات. جايبه نقاشه حاوله حتى هي بحال خيط الروح، جالسة ناقشه وجالس حداها كسده وصافي. هذيك ديال المقولة بخاطر، ولكن هو حسابو في راسو غيرد واحد 10,000 ولا 15,000، وهذيك 10,000 ولا 15,000 عاش بها شهرين ديال الحلويات وديال القص. ترى خطير مطور. وداير ديك اللعيبة ديالو، فهمتي، الزيف مدلي شوية داك الجهة من هنا، donc في التصاور ما كيبانش وجهو face. هما كيبقاو يضحكوا على الدريات في الجروبات، رايح على مراكش ولا على الرباط ولا رايح على كازابلانكا. حلو حلو زين زين، وبداو يوريو لبعضياتهم سير هاد البلاصة راه فيها الدريات زوينات، راه كاينه واحد البنت سميتها، وبداو يقول لي وصفتو التصاور، هادي راه مشيت معاها راه كتاخذ غير 1000 درهم، عندك تقول لك 3000، قسما بالله هكاك. داكشي علاش الخليجيات ملي كتسمع راجل غادي للمغرب راه c'est grave. العائلات المحترمين في الخليج الا ما كيقولوش رجالهم ولا ولادهم انا غادي للمغرب، ما يقدرش يقولها. هادشي بحال قال لهم، فهمتي، c'est très mal vu للاسف، c'est très très mal vu. داري ولا غادي على اغادير، كيمشيو لاغادير. لا لا لا، كاينه ديك السيدة تزوجت بسعودي، راجلها شرا لها دار ب 200 مليار. لا انا عندي بنت خالتي لا في مراكش تلاقات بواحد السعودي، كانت كتخرج وتلاقات بسعودي وداها لدبي، وكتسكن فواحد الدار واعرة بال piscine، وعندها 4 الفلبينيات وعندها 2 الشيافر هنود. لا اختي ماشي بصح، باغا تقتنعي بهاد الجمل الحقيرة، it's up to you good. سيري سيري، زعما انت غتصوفا بحال دوك اللي تصوفاو هادي 20 عام، وحتى دوك اللي تصوفاو راه ما تصوفاو حتى وزه، راك ساكنة واكله وشاربه وعندك الدب وعندك الماكن، عندك الا عندك شي زهر عشان لك شي ارماس ولا جوج وصافي، ما انت عايشه ما انت مبرعه. Tu es piégée، فهمتي، piégée. اش غديري بدوك الفلوس وانتي عارفه زهواني خلاك داك تير دبي كيرجع لمراكش ثاني عاوتاني يزهو على خاطرو، يخشي تيو فين ما كان، دراري دريات اللور قدام في نيفو دنيا في نيفا، يرجع داك تيو يمارس معاك مرة في الشهر يمرضك. هاد اللايفات خاصكم تشاركوه مع الدريات، هادشي خاصو يتنشر، ولكن بزاف فيكم في الصفحات ما كينشروش هادشي حيت ما رضيتيش، بغات تبقاي مقولبه على خاطرك.